تسمعين أنين حبر حروفي التي تصطف ندما لما اقترفته يداي بحقك. عندما ظننت أن الزواج صكوك احتكار، فاخترت أن أجعلك أسيرة بؤسي، وأعدمت سعادتك باسم الرجولة، فخانتني الرجولة وخسرت الحياة بعدك. سيدتي، إلى تلك التي أحبتني بكل ما حملته لها من غضب وقهر وألم، إلى التي مدت يديها لي في كل مرة سقط لأكمل طريقي، أتكئ على سنين عمرها، إلى تلك الصغيرة التي هرمت معي وهرمت تعابير سعادتها. في كل ليلة مضت بقربها كانت تنتظر أن أترك خلفي وردة حمراء تخجل من أنوثتها، لكنها لم تجد غير أعقاب السجائر التي أحرقت أملها بي ليلة تلو ليلة. كانت تبحث في عيوني عن صورة الأنثى التي تريد، وكل ما رأته انعكاس طيشي ولا مبالاتي وإهمالي. كانت تبحث بين ذراعي عن وطن، وكل ما وجدته صدر سجان. اغفري لي، فأي حياة بعدك؟ وأي حماقة ارتكبت؟ كذبت حين أخبرتك أريد لوحة مزينة بمساحيق التجميل تختال أمامي. كذبت حين أخبرتك أن الملل تسلل إلى حياتي. كذبت حين أخبرتك أنك لا تجدين فن الفرح. اغفري لي، فأنا كنت الإعصار الذي تعمد بأمواجه أن يغرق سكينة سفينتنا. أنت وحدك الحياة، وأنت وحدك تجدين حماية رجولتي، وتحتضنين طفولتي، وتتشبثين برعونتي. فأي حماقة ارتكبت حين اخترت أنا الرحيل، فأسقطت آخر سكوك الغفران في قلبك. سامحيني، فالرجولة التي تعلمت بها أن أظلمك هي اللعنة التي ظننتها حقيقة. سأشتاق لك ندما، سأشتاق لك حتى تغفري لي.